Exclusive by Science Tech. By Science Tech. أهلا وسهلا بكم، مرحبا بالجميع، جميع متتبعي سيونس تيك وأوفياء فوروم دو نون فويون تونيزيان منتديات الكفيف التونسي. المرة ذي جيناكم في أستوس عطاير. أستوس عطاير هذه عملناها على خاطر صارت سسبونسيون تومبورير، يعني توقف وقتي لمنوعة انفورماتيك، على خاطر عنا برنامج جديد نخدموا فيه نحضروا فيه على مستوى يعني عربي، ما اقتصرناش على تونس فقط. البرنامج هذا إن شاء الله باش تشاهدوه في القريب العاجل بإذن الله، هو بصدد الإعداد. دونك خليكم أوفياء لقناة سيونس تيك بإذن الله، ديما الجديد يكون موجود كوتي انفورماتيك، جديد ديما موجود على قناة سيونس تيك بإذن الله. قبل ما نبداو الأستوس عطاير هذيا، ما تنساوش تعملوا جيم، كومنتي، سابوني وبارتاجي، وننطلقوا على بركة الله في الأستوس متاعنا. الاستوس نتاعنا الجمعه هذيا باش نحكي لكم على ليكتور ديكرون الترناتيف. كان حكى عليه خويا محمد في اول الموسم الثاني في انفورماتيك، هو الكومنتاري سكرين ريدر. لكن المره ذي فضلنا ان نعاودوا نحكيو على البرنامج هذا على خاطر صاروا تطورات جدد. البرنامج ولا يدعم اللغه الفرنسيه واللغه العربيه ايضا، يعني بار ديفو اذا كان السيستم تاعك فيه لونغ فرونسيز راه باش تجيك الانترفاس تاع البروغرام باللغه الفرنسيه، واذا كان بالعربي باش تجيك بالعربيه انسي دو سويت، يعني ولا يتأقلم مع لغة السيستم بار ديفو. علاش الكومنتاري سكرين ريدر خذا معناه اهتمام كبير من عنا؟ على خاطر بالحق الليكتور ديكرون هذا حاجه فوق الخيال. باش نبداو مع بعضنا بشويه بشويه. اذا كان انت انستاليت الكومنتاري سكرين ريدر، شنو هو لي بارامتر واهم الحاجات اللي لازمك تعمل لهم الاكتيفاسيون نتاعهم ولازمك تعدلهم باش يكون البرنامج يشتغل معاك بطريقه جيده. ننطلق على بركه الله في استعراض لي بارامتر اللي لازمنا نكتيفيهم. بالطبيعه باش تيليشارجي الابليكاسيون من اللين اللي باش نخليه لكم تحت الفيديو، تنستاليه، تكتيفي الكومنتاري سكرين ريدر من البارامتر داكسيسيبيليتي، وديزاكتيفي القارئ الشاشه الاول اللي عندك سواء تولك باك ولا فويس اسيستنت. نمشيو بارامتر اكسيسيبيليتي كومنتاري سكرين ريدر. بعد ما نعملوا اكتيفي ندخلوا للبارامتر باش يهزنا الواجهه هذه. كومنتاري سكريبت 2 0 19 12 28. هذه الفيرسيون 2019 في 28 ديسمبر اخر نسخه. الخيار الاول بارامتر دو باز. بارامتر دو باز. ندخل كومنتاري سكرين ريدر. كومنتاري فيتيس دو سانت فوليوم دو سانت فيتيس دو سانتيز فوكال. فيتيس دو سانتيز فوكال هذه حاجه معروفه برشا. فوليوم دو سانتيز فوكال. وهذه اوضح منها. ليكتور دي كونساي d'utilisation. كاز à cocher non coché. ليكتور دي كونساي d'utilisation هذه في البرنامج تكون بار ديفو اكتيفي، يعني كوشي. نحيو لها الكوشي خاطر باش يبقى كل مره يعاود لك كليكي دو فوا بور اكتيفي، كليكي دو مانيير برولونجي بور سيليكسيوني الى اخره. دونك ديزاكتيفيوها اذا كانها كوشي، نحيو لها الكازا كوشي نتاعها. Lecture le nombre d'éléments de menu à l'écran actuel. Case à cocher non coché. ليكتور دو نومبر ديليمون، يعني كي تكتيفي لوبسيون هذه باش تكون اكتيفي لازمك ديزاكتيفيها. كي تبدا هي اكتيفي باش يولي يقرا لنا على النحو التالي. Coché. 3 lectures des conseils d'utilisation. 2 volumes de synthèse vocale. 1 vitesse de synthèse vocale. 2 volumes. 3 lectures. 4 lectures. Le nombre d'éléments de menu à l'écran actuel. Case à cocher. Coché. يعني الحاجه الاولى على الاكران باش يقراها 1 2 3، دونك نحيو لها كوشي. Non coché. ونواصلوا التصفح. Lecture les notifications. Case à cocher. Coché. ليكتور دي نوتيفيكاسيون هذيا تكون ماهيش كوشي، نعملوا لها كوشي على خاطر كي تجينا نوتيفيكاسيون يعمل لنا سينيال تاع نوتيفيكاسيون ما يقراش. دونك نعملوا لها كوشي باش يولي يقرا لنا اي نوتيفيكاسيون تجي، واحنا مثلا نستعملوا في اليوتيوب وتجينا نوتيفيكاسيون من الفيسبوك باش يقراها لنا دون فاسون انستونتاني. Utiliser des gestes personnalisés. Case à cocher. Coché. utiliser des gestes personnalisés هذه واحدة من ميزات كومنتاري سكرين ريدر. نعمل لها كوشي، والخيار اللي من بعدها مباشرة Personnaliser les gestes. personnaliser les gestes. إذا ندخل Les gestes personnalisés. Sortie bouton personnalisé. Option supplémentaire bouton. Balayage vers le haut. Balayage vers le bas.
هذه كل حاجة من هذوما نجم نحطوا لها في الخيارات. فما حوالي 80 أو 90 خيار، يعني برشا أوبسيونات نجموا نكتيفيوهم. دونك balayage vers la gauche, balayage vers la droite, balayage vers la gauche puis vers la droite, balayage vers la droite puis vers la gauche, balayage vers le haut puis vers le bas, balayage vers le bas puis vers le haut, balayage vers la gauche puis vers le haut, balayage vers la gauche puis vers le bas, balayage vers la gauche puis vers le haut, balayage vers la droite puis vers le haut, balayage vers la droite puis vers le haut. باش ناخذوا مثلا balayage vers la droite puis vers le haut وندخل balayage vers la droite puis vers le haut, balayage vers la droite par défaut non coché. par défaut. يعني باش تبقى مانيش باش نبدلوا فيها حتى شيء، باش نخليوها كيما هي في البرنامج. Aucune commande non cochée. aucune commande يعني باش نحيولها الكوموند اللي هي فيها. Plugin non coché. بلوجان هذوما دي ريسورس سوبليمونتير نجموا تيليشارجيهم باش تكتيفي واحدة من لي بلوجان اللي ديجا تيليشارجيتهم من لي بلوجينز هذوما. تحط لها جيست نورمالمون ما نسحقولهاش توا. Custom voice command non coché. كاستم فويس كوماند هذايا معناها خاطر هو فيه اسيستون فوكال زاد انتجري فيه، خليها تنرجعوا لها. Tools non coché. Ouvrir une application non cochée. نجموا نعملوا جيست تحل لنا ابليكاسيون معينه. Fonction non cochée. فونكسيون ندخل الى فونكسيون. Fonction. Élément suivant. Premier élément. Dernier élément. Au lieu de balayer vers le bas. Au lieu de balayer vers le haut. Au lieu, faites défiler vers l'arrière. Faites défiler vers l'avant. Diminuez le niveau. Augmentez le niveau de curseur. Section précédente. Section suivante. Lien précédent. Lien suivant. Contrôle suivant. Diminuez le. Augmentez le volume. Heure actuelle. Minuterie. Position actuelle. Écran virtuel. Vérification de description des gestes. Traduire. Activer le rideau. باش نحطها انا اكتيفي لو ريدو. Personnaliser. Balayage vers la droite puis vers le haut. Fonction activer le rideau. فوالا نعمل balayage vers le droite puis vers le haut. Rideau activé. ريدو اكتيفي يعني توا الاكران اذا كان بحذنا اي واحد ما عادش نجم يشوفنا فاش نعملوا بالضبط. الاكران ولات طافيه ولات ظلمه ونحبوا نرجعوها بنفس الجيست. Rideau désactivé. فوالا هذا البارامتر الاولى، معناها المنيو الاول في البارامتر اللي هو بارامتر دو باز ساي شفناه. Commentariste crayon synthèse vocale. ندخل الى الخيار الثاني في البارامتر وهو سينتيز فوكال. نفسر لكم شنو حشنا به بالضبط. Synthèse vocale. Remontée d'un niveau. Synthèse vocale. Moteur TTS principal. Moteur TTS utilisé pour la lecture de contenu. Si le moteur sélectionné ne fonctionne pas, le premier moteur disponible sera utilisé. موتور برينسيبال هذا ندخلوا نحطوا الموتور نتاعنا كسوا سمارت فويس ولا اكابيلا ولا اوتو تي تي اس. Moteur TTS secondaire. Le Oui. moteur utilisé pour lire les notifications ou des informations supplémentaires. La sélection du même moteur que le moteur principal entraînera l'utilisation d'un seul moteur. هذايا ما تهمناش برشا على خاطر من بعدها بالضبط فما كازا كوشي. Utiliser un seul moteur TTS. Case à cocher. Cocher. باش نحطوها كوشي. اذا كنت تحب تستعمل ام اس في للقراءه العاديه وام اس في اخر باش يقرا لك لي نوتيفيكاسيون واللي زاليرت وكذا نجم تعملوا الخيار هذا. اما من المستحسن انا نفضل بالطريقه هذه نستعمل موتور واحد بركه لقراءه يعني كل الاشياء. Moteur. Utiliser un seul moteur TT. Paramètres de synthèse vocale du système. هذه باش تهزنا البارامتر السينتيز فوكال العاديه اللي نعرفوها. Commentariste crayon reader. De paramètres synthèse feedback. فيدباك ما فيهاش حاجه كبيره باش ندخل نشوفوهم. Feedback. Retour volume du thème sonore. Volume du thème sonore. فوليوم دو تيم سونور هذوما الفوليوم دو روتور اوديو اللي بيب اللي نسمعوهم مع البالياج ولا مع الدوبل كليك ولا حاجه. Volume du thème sonore. باهي Thème sonore. تيم سونور هذايا الافونتاج زاد الاخر نتاع الكومنتري سكرين ريدر انه فيه برشا دي تيم سونور تنجم تيليشارجيهم كيما انا تشوفوا فيا تو. حاط تيم سونور تاع الفويس اوفر تنجم تيليشارجي برشا. فما تيم تاع الانفيديا، فما تيم تاع الفويس اسيستنت تلك باك اللي حاجتك بيه موجوده وتوصلوا لها بشوي بشوي. دونك تيم سونور ندخل. Thème sonore par défaut non coché. بار ديفو هي باش تكون بار ديفو كوشي. انا بدلتها هذاك علاش هي تو نو كوشي وحطيت في بلاصتها Voice over by Farouk coché. فويس اوفر باي فاروق. عاود الى الخلف. Feedback. Vibration. Case à cocher. Non coché. فيبراسيون اذا كنت تحب يعمل فيبراسيون مع البالياج ولا مع دوبل كليك كذا تحطها كوشي. انا حاطها نو كوشي. هذوما الكل اترك لكم الخيار في تفعيلها او عدم تفعيلها، لكن فقط نشرح لكم شنو اللي تعمل الفونكسيون هذه. به Intensité des vibrations. انتونسيتي دي فيبراسيون معناها تحب يعمل اهتزاز مطول ولا اهتزاز خفيف ولا حاجه انت باش تبدل فيه. Remontée d'un niveau bouton. Commentariste de paramètres synthèse vocal feedback. Les actions. لي زاكسيون Les actions. Remontée d'un niveau bouton.
هذا الخيار الرابع في البارامتر اللي باش تشوفوا فيه Thème du geste, personnalisé. تيم دو جيست. هذا كيف لي جيست تنجم تيليشارجي برشا دي تيم دو جيست دون فاسون انهم لي جيست يتبدلوا اوتوماتيكمون، معناها تيم فاريي كومبليتمون تولي ما عادش تعرفوا الليكتور لي جيست الكل يتبدلوا كي تهبط تيم جديد. به خليها Description des gestes. Thème des gestes pour les applications. Activer ou désactiver du thème de geste d'application. Disponible uniquement dans la version payante indisponible. هذا معنا ما نبدلوا فيها خاطرها في الفيرسيون بايونت تاع الليكتور. Mettez les applications en mode jeu. Les gestes seront désactivés dans les applications sélectionnées. هذايا اذا كنت تحب لي جيست يكونوا ديزاكتيفي في ابليكاسيون معينه تدخل وتختار الابليكاسيون اللي حاجتك بها يولوا ما عادش يخدموا فيها لي جيست. Les gestes alternatifs. جيست الترناتيف هذايا ما حاجتناش بها تو. Le défilement. ديفيلمون اول ما تنستالي الكومنتاري سكرين ريدر باش يبدا البالياج دو او فير لو با ماهوش دو غوش ا دروات. ندخل Le défilement. Le défilement. Utilisez le balayage vers la droite ou vers la gauche pour naviguer. Case à cocher. Cocher. Lorsqu'il est activé, déplacez-vous entre les éléments en balayant vers la gauche ou vers la droite. Effectuez des fonctions supplémentaires en balayant vers le haut ou vers le bas. نفعلوا الخيار هذا هو باش يكون بار ديفو غير مفعل. نفعلوه هو موجود في الاكسيون ثم ديفيلمون وندخل الى الخيار الاول نفعلوه. Parcourir par contrôle sur les pages web. Case à cocher. Cocher. وهذا زاد نفعلوها باركورير بار كنترول باش كي نبدا في باج ويب نعمل دو اوفر لو با يعطيني الخيارات باش نتنقل تيتر بار تيتر ولا ليان بار ليان ولا بوتون ولا فوكس ولا الى اخره. Défilement automatique des pages. Case à cocher. Non cocher. Défilez automatiquement la page suivante lorsque vous atteignez la fin de la page actuelle. مفهومه؟ معناها كي توفى باج وانت تباركوري من اليسار لليمين يتعدلك مباشره للصفحه المواليه. انا مانيش نفعلها خاطر ما نحبذهاش بويسك في الليكتور هذايا ديفيلمون بين باج وباج يتم بطريقه سهله على الاخر اللي هي دو او فير لو با. Le défilement. Les actions. Les gestes de bord. Les touches de raccourci. Le clic. Les gestes en 2 étapes. Paramètres de geste du lecteur d'empreinte digitale. هذايا بارامتر دو جيست دو ليكتور دو لومبرانت ديجيتال. في برشا خيارات نجم تعمل بالياج على اللومبرانت من اليسار لليمين ومن فوق لوطا وتعطيهم ديزاكسيون معينين. راكم تشوفوا كيفاش الي بيان بيرسوناليزابل تحفون على الاخر الالترناتيف هذايا. ننصحكم تجربوه. Autres paramètres. اوتر بارامتر Autres paramètres. Autre part secouer. Aucune commande. سكوي كي تهز تليفون معناها في ايدك تنطر تليفون هكا طلع وتهبطوا تحط لها كوموند معينه. Sensibilité de secouer. Secouer pour répondre à l'appel. Utiliser secouer pour répondre à l'appel. Case à cocher. Non cocher. نجم تعملها بور ريبوندر على لابيل هي ديجا فونكسيون بريديفيني جوست تعملها كوشي. Commentaire discret. Les actions. لي زاكسيون كملنا منها نتعداو للخيار الخامس في البارامتر كومنتاري سكرين ريدر وهو Lecture de contenu. ندخلوا Lecture عندنا de contenu. حاجه بركه باش نعدلوها في البارامتر هذايا Remontée اللي de هي lecture de contenu. Information d'utilisation. انفورماسيون دوتيليزاسيون. الخيار الاول ندخل Information. Lecture des informations du nœud actuel. Lecture des conseils d'utilisation. Information de l'appelant. Case à cocher. Cocher. Annonce du nom et du numéro de l'appelant lors de l'appel entrant. ليكتور دو لانفورماسيون دو لابلون. هذه نحطوا عليها كوشي باش تكون بار ديفو نون كوشي نحطوا عليها كوشي. ثم نعود الى Lecture de contenu. Commentaire discret en leader. Les Paramètres. notifications. لي نوتيفيكاسيون Lecture de contenu. Les notifications. هو الخيار السادس. Lecture les notifications. Case à cocher. Cocher. ليكتور دو نوتيفيكاسيون كذا كوشي نخليوها هكا. اذا كان ماهيش مفعله نفعلوها خاطر هذا كي تجينا النوتيفيكاسيون كيما فسرت لكم. Type de notification. Liste noire de notifications. Les notifications contenant des éléments de la liste noire ne seront pas prononcées. ليست نوار دي نوتيفيكاسيون كي تحب تحط ابليكاسيون في الليست نوار كي تجيك منها نوتيفيكاسيون يولي يتجاهلها. Liste blanche. Autres paramètres. الحاجات اللي ماهيش اساسيه نخليكم انتم يعني الاكتشاف شنو اللي تعمل البارامتر هذايا Commentaire discret en outil. خاطر كي باش تعمقوا في البرنامج هذايا لازمنا سوايع. دونك نحب نعطيكم ليسونسيال دو ليسونسيال ومن بعد باش نعطيكم ريزومي على لي كوموند لي بلوز امبورطون اللي باش تعاونكم في استعمال البرنامج هذايا. Paramètres avancés. بارامتر افونسي. Paramètres avancés. Remonte paramètres. L'assistant vocal et la traduction. Paramètres OCR. Minuterie et horloge parlante. شوف هذوما كلهم حاجات معناها دي زوبسيون موجودين اللي قبل كنا نثبتوهم معناها مع تولك باك نهبطوا دي زابليكاسيون اديسيونيل وكذا. هذايا موجوده فيه بار ديفو معناها Paramètres. L'assistant vocal et la traduction. فيه اسيستون فوكال وفيه سيستم دو ترادكسيون. Paramètres OCR. فيه او سي ار ريكونيسونس اوبتيك دي كاركتير. Minuterie et horloge parlante. فيه اورلوج بارلونت ومينيتور انتيغري. Exécution automatique.
Cette fonction est uniquement disponible dans la version Gérer les ressources. جيري لي ريسورس هذيا منها باش تهبط دي بلوجان اديسيونيل. اذا Commentaire outil. ندخل الى اوتي. Outil. Entrer un mot-clé zone de texte. لهنا اونتري ان مو كلي زون دو تكست باش نكتبوا فيها ريشيرش نتاع اي حاجه معناها من لي بلوجينز. Commentaire créant télécharger des ressources supplémentaires. télécharger des ressources supplémentaires. Télécharger des télécharger. Thème sonore. télécharger des thèmes sonores. هذايا شوف باش نعطيكم لمحه صغيره قد فما من thème sonore في معناها personnalisable. Thème sonore. LOL.SPK. Son double Leron SPK son para ou lecteur de telage issu au catégoria DJ SPK son para ou lecteur de telage issu au catégoria Watt SPK Super Mario World d'un SPK Soyet Sunbai Victor Oxtros SPK Tollback SPK Talback. .SPK de Mage ou SPK Voice Assistant Mbai Atali 984 SPK Voice Over by Farouk SPK Windows XP SPK Zuada SPK .SPK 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 .SPK. هذوما كلهم دي تيم وموجود اكثر. شوفوا هذوما كلهم دي باج. هذوما كلهم دي باج باقي عادي فيهم اكثر من 60 70 تيم سونور تنجم تيليشارجيه وتبدل التيم سونور بار ديفو. به Télécharger des thèmes du geste. تيم دو جيست هذا اللي حكيت لكم عليه. تنجموا تهبطوا دي تيم دو جيست دو فاسون انه لي جيست كلهم يتبدلوا بطريقه اخرى. Thème des gestes pour les applications. تيم دي جيست بور لي زابليكاسيون. تنجموا تهبطوا تيم دي جيست لابليكاسيون معينه. Plugin. بلوجينز. Outil. اوتي. Tutoriel audio. توتوريال اوديو. حتى لي توتوريال اوديو موجودين نجموا تهبطوهم من الروبريك هذايا. كان هذايا اهم لي بارامتر اللي تنجموا تاكتيفيوهم كي تنستاليو الليكتور ديكرون هذايا اللي باش نخليكم اللين نتاعو ان شاء الله تحت الفيديو بالطبيعه كالعاده. والان باش نعطيكم لمحه صغيره على لي راكورسي اللي باش تخدموا بهم. إليمون سويفون يعني العنصر الموالي من اليسار إلى اليمين. تحرك من اليسار إلى اليمين. أنا باش نعطيكم على أساس أنكم تبعتوا لي بارامتر وأكتيفيتوهم كما تفهمنا تو. العنصر السابق من اليمين إلى اليسار. الصفحة الموالية من الأعلى إلى الأسفل. الصفحة السابقة من الأسفل إلى الأعلى. منيو نتاع البريس بابيي معناه منيو نتاع الموديفيكاسيون فيه تو سكي كوبيي كولي أعلى ثم يمين. نجربوا مع بعضنا. Menu d'action. منيو داكسيون فيه Menu d'action. Vider la zone de texte. فيدي لا زون دو تكست. اذا كان انت كتبت حاجه تحب تفسخهم تقوم بتفعيل الزر هذا. Menu de sélection. منيو دو سيليكسيون. Copie. كوبي. Ajouter une coller. Ajouter une copie. Coller. Presse papier. Favori. بريس بابيي باش تشوف فيها اخر 5 حاجات عملت لهم كوبي. Fractionner et modifier du texte. Copie de texte avancée. Bouton. Indisponible. Annuler bouton. Action avancée bouton. اكسيون افونسي فيها. Action avancée. Traduction. ترادكسيون. اذا كان انت على تكست تعمل منيو دو اكسيون اللي هو اعلى ثم يمين اكسيون افونسي ثم ترادكسيون. Reconnaissance de scène. ريكونيسونس دو سين باش يتعرف لك على الاشياء اللي موجوده بحذاك. Reconnaissance de texte. ريكونيسونس دو تكست باش يتعرف لك على نص معين في صوره. Reconnaissance de visage. ريكونيسونس دو فيزاج. Reconnaissance CAPTCHA. Résultat de reconnaissance. Description de l'image. هذوما لي زاكسيون افونسي. المنيو الثاني هو اسفل ثم يمين. هذا المنيو اللي قبل المنيو اكسيون هو اعلى ثم يمين. والمنيو الثاني هو اسفل ثم يمين. فيه Menu de navigation. Navigation dans la liste. Lire tout l'écran. Assistant vocal. Plugin. Paramètres commentary. Suspendre la parole et les gestes. Annuler bouton. في الفيسبوك مثلا للتصفح لي بوبليكاسيون فما طريقه سهله جدا باش نتصفحوا البوبليكاسيون. ما نبقاوش كل مره عندنا منيو داكسيون الى اخره. باش نوريكم طريقه. ندخل الى فيسبوك. Facebook. Ahmed Medalier Bassé m'ont écrit sur le journal de Mohamed Zeda. Post menu. Shared link. Mohamed Zeda Facebook. Anniversaire. Aujourd'hui. Ahmed Medali postique de Mohamed Zeda. Ahmed Medalier Bassé m'ont écrit sur le joint bouton. Joint bouton. Ahmed Roux postique au campus France Tunisie candidat 2020-2021. 9 mains Shared 8. Groupe. Violet Uni. Arrière-plan. Elie Mouche fait magia concernant démarche campus France 2. Ahmed Roux postique au campus France Tunisie candidat. Ahmed Roux postique au campus France Tunisie. Moatas Shabbat. 1 heure Shared 8. Iberion. ستكبر وتدرك أن ملابسك Open Youssef Barondan Story. Youssef Barondan. Dimanche Shared 8. Friends. إلي قلب باغي ما تخافش عليا. كانت هذه لمحه كيفاش تنجم تتنقل من منشور الى منشور اخر بسهوله. وهذايا فقط تعمل ديفيلمون من الاعلى الى الاسفل كما التولك باك والفويس اسيستنت
نتصفحوا من اليسار لليمين يقرا لنا البوبليكاسيون، ثم ميني بوتون بوبليكاسيون، ميني دو بريسيدون، كومنتاري سكرين ريدر، ما فماش من الحكايه هذه. من الاعلى الى الاسفل يمكننا باش نتعداو للمنشور الموالي مباشره. في بار دو بروغريسيون مثلا، في بار دو بروغريسيون يقرا لنا معناها وين وصل الكيرسور بالضبط، وكي تحب تقدم تعمل من الاعلى الى الاسفل باش يقدم لك ب 5%، ديما هكاك من الاسفل الى الاعلى باش يرجعك ب 5% التالي. لي كوموند نتاع لي توش دو فوليوم توا، الكوموند تاع توش دو فوليوم تختلف به. تبدا ليكرون فيرويي هكا مثلا 20h13. l'écran verrouillé déjà. Téléphone, utiliser les données biométriques ou faire glisser aucune correspondance. نقوم بضغط مطولة على فوليوم اب. Utiliser l'empreinte ou faire glisser. La minuterie a commencé. لا مينوتري اي كومونسي، ضغطة مطولة على الفوليوم بلس. توا فما مينوتور بدا باش يولي كي نحلو ليكرون باش يعطينا وين وصل المينوتور. توا سكرنا ليكرون باش نحلها. Durée de la minuterie 16 secondes et l'heure actuelle 20h14. يعني انا نسيت مينوتور. توا باش نقص المينوتور. La minuterie est arrêtée. Durée 25 secondes. Il est maintenant 20h14. عبارة كرونومتر. الفوليوم اب يكتيفي المينوتور كي تبدا ليكرون فيرويي. تبدا ليكرون محلولة، فوليوم اب ضغطة مطولة يعطينا L'activation par lever de doigt est activée. اكتيفاسيون بار لوفي دو دوا، يعني نتصفحوا ليكرون من غير بالياج، معناها نتحركوا بصبعنا على ليكرون باش نشوفوا لي زيليمون. احنا على فيسبوك، بمجرد رفع الاصبع على فيسبوك باش يكتيفيه، ومن غير ما نبقاو نعملوا دوبل كليك كل مره. هذايا فلاش دو فوليوم او كي تبدا ليكرون محلولا نرجعوها عاديه. L'activation par lever du doigt est désactivée. L'activation par lever de doigt est désactivée، donc رجعناها كما كانت. التحرك بين الصفحات، بالنسبة للتحرك بين الصفحات من الأعلى إلى الأسفل باش يغير لنا الصفحة الموالية. نشوفوا مع بعضنا. Page 2 sur 3. من الأعلى إلى الأسفل مرة أخرى. Page 3 sur 3, la page en cours est la dernière page. من الأسفل إلى الأعلى. Page 2 sur 3. باش نقراو توا بالكلمة مثلا. ندخل Facebook 4 notes. Facebook. لنقوم بالتجربة. 31 décembre à 23h39 Charedouit, Everion. اللهم يا ملجأ القاصدين يا حبيب المحبين. باش نقراو البوبليكاسيون هذه بالكلمة نعملوا يسار ثم أسفل. مود مو بار مو. توا كي نحبوا نقراو بالحرف من الأعلى إلى الأسفل يقرانا بالحرف. كي نحبوا نقراو بالكلمة القاصدين يا حبيب المحبين الأنيس المنقطعين. يمين يسار، أنا من اليسار نتحركوا اليمين، ومن اليمين نرجعوا لليسار في نفس الجيست من غير ما نهزوا صوابعنا. ولكن نحبوا نقراو بالسطر بعد ما اكتيفينا المو بار مو نعملوا يسار ثم أعلى، اللهم سطر بالسطر. ثم كي نحبوا نرجعوه عادي مود فوكس نعاودوا نفس الريكورسي اللي هو يسار ثم أسفل. زوز ريكورسي قبل ما ننساهم، زوز ريكورسي مهمين برشا اللي هما يسار ثم أعلى باش يحللنا سنتر دو نوتيفيكاسيون، يمين ثم يسار باش يعمل البوتون روتور، يسار ثم يمين باش يحللنا ابليكاسيون ريسونت فيسبوك. هذه الابليكاسيون ريسونت. وميزه اخرى في الابليكاسيون ريسونت باش تنضاف لنا كي نفعلوا الكومنتاري سكرين ريدر، اوفرير اون افيشاج فراكسيوني. هذا باش يقسم لنا ليكرون اون دو فيناتر، باش تتقسم باش تاخذ شطر الشاشه وشطر الاخر يبقى لنا نجموا نحلوا فيه اي ابليكاسيون اخرى. ولكن وذما اهم لي بارامتر واهم لي راكورسي دو باز اللي باش نستعملوهم مع الكومنتاري سكرين ريدر. ان شاء الله يعجبكم البرنامج، سورتو انه ولا يعني فيه الادابتاسيون اوتوماتيك يسادابت مع اللونغ سيستيم بار ديفو. ولكن هذا اهم ما عندنا في اعدادات القارئ الصيني، واهم لي راكورسي دو باز، اهم لي جيست. ان شاء الله يعجبكم، ان شاء الله نال رضاكم. ما تنسوش تعملوا جيم، كومونتي، سابوني، بارتاجي، وبالاخص استنونا في البرنامج الجديد اللي باذن الله باش يعجب الجميع، وكونسيبت جديد ما شفناهش جمله، حاجه جديده برشا، طياره تحفونا برشا. خليكم معنا، باي باي. ان شاء الله نتقابلوا في اسيوس على الطاير واحده اخرى. نخليكم باذن الله اول ما تبدا فما حاجه تستحق الذكر باش يكون عندكم فيديو حصري على الشين نتاعنا سيونس تك. باي باي، سلام، في الامان.